الناس اللي كيهضروا على Epstein Files، واش من نيتكم؟ اغلب الفيديوهات والتصاور والملفات اللي كاينين كذوب، وإلا بغيتي تعرف عليهم، هذا هو الموقع فين تلاح داكشي كامل. كت confirmer غير العمر ديالك وكيطلعوا لك الملفات والتصاور ديالو كاملين، وفيها حتى البلاصة ديال البحث. اما الدواسه كاملين اللي فيهم Morocco. وإلا كنتي باغي تشوف داكشي بطريقة منظمة بلا ما تبقى télécharger كل PDF بوحدو، كتب غير Gmail بحال هكا مكتوبة بال J، وغادي تلقى ال emails ديالو كاملين هنايا والناس اللي ت connecta معاهم. وإلا جيتي هنايا غادي تدخل التصاور والفيديوهات والملفات ديالو كاملين بحال م connecté هو. راه واخا يكون هو مجرم، ما كيخصكش تكذب عليه وتجيب اخبار اللي غالطه وتغلط بها الناس باش تركب على الموجه. وإلا بغيتو تاكدوا، دخلوا لل site وقارنوا ما بين التصاور، وغادي تلقاو اغلب التصاور اللي منتشرين اصلا ما كاينينش. غادي نحط لكم المواقع بزوج في شي commentaire لتحت. سلام الخوت، نشوفكم من بعد.